شو بك؟ ما في شيء، بس هيك جاي على بالي ابكي شوي. والله نحن ظراف سوا وخلص، ورد بوعدك اني رح اتغير. مو مشان هيك عم ببكي. طيب فهميني شو صار؟ ولا شيء غسان، ولا شيء. اطلعي على البيت، حتى بحر كان اليوم كثير عم يسأل عنك. ورد أنا عرفت وين غلطت معك. غسان أنا تعبانة كثير ومالي حسنانة أكون مع بحر اليوم، معلش؟ ورد بحر حاسس إنك مالك مهتمة فيه وإنك ما بتحبيه. خلص كله بينحل. ورد وأنا كمان ضايع وعم دور علينا.